الله وبركاته. حبايبنا رب تكونوا بخير وبسلامة. النهارده جاي بفيديو جديد، فيديو كويس، فيديو قنبلة. لو كلبك ما بيسمعش كلامك، كلبك من اللي هو بيحب يلعب وبيجري والكلام ده كله، في ليش زي دون. ده ليش انا عامله. الليش دون تقدر تجيبه عند اي واحد بتاع ادوات كلاب، اي واحد بيبيع الحاجات اللي تبع الكلاب. الليش ده طويل، هتقدر تجيب الكلب بتاعك. خد همر، تعال تعال يلا، جيبه كده زي ما انتم شايفين. همر ما بيسمعش كلام زي نظام كده. بص تقدر تعمل الكلب ازاي. تعالى جدع، سد، نو، كم، تعالى هنا، كم، يلا سد، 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 نو، سد، زي ما انتم شايفين كده. احنا بنأهل الكلب ان هو ما يمشيش ويجري مننا. انا مش عايزين الكلب يجري. الكلب هيطلع يجري وهيهايبر وهيعمل مشكلته كبيره، فاحنا مش عاوزين كده. هنعمل ايه؟ حته ليش صغير طويل زي ده، احنا بنعمله، بنعوده على الليش وبنعوده انه يسمع الكلمه في بيتنا مش في الشارع. شويه شويه هننزله الشارع ونطبق عليه نفس اللي احنا بنطبقه هنا، لان الكلب مع المدى البعيد بنقدر اللي احنا نعوده على اللي احنا عاوزينه. زي ما انتم شايفين كده. بص كم، يلا ست، تشيك، نو، تشيك، ست، سلم. شايفين؟ يعني انا بتكلم في حاجات اللي انت ممكن برضو تعملها في ايه، في كلبك. ده مثلا شوية علف، لو انتوا شايفين كده شوية علف. نقدر بص، هو مجنون علف على فكرة، مدمن علف. قمر، سد، بوي. احنا عايزين سد وداون، بس انا ممكن اربط سد بحاجة تانية، يعني بحاجتين في بعض مش حاجة واحدة. يعني كلمة سلم، نو، اقعد، سلم، جدع. بص بقى الحتة السحرية اللي هنا اللي انت تقدر تعملها لكلبك. يلا سد، نو، سد، سد، جدع. انت ممكن تقول للكلب سلم وهو بيربط السلام زي ما انت شايف كده، تحط له الدريب بتاعه. بص يلا اهو فوق. قمر، سد، سلم، يلا نو، سد، سلم، جدع. واخد بالك انت؟ بربط دي مع دي، وبقدر اربط له كذا حاجه بس مع التكرار. يعني بص، جود بوي مش شرط انك تديله انا علف، الحاجه اللي هو بيحبها. لو انت في منطقه ما فيهاش حد بيبيع الاكسسوارات او الحاجات بتاعت الكلاب اللي هي زي ما انت شايف كده، العلف او الكلام ده كله، نقدر ندي للكلب حاجات هو بيحبها. زي ما انتم شايفين كده، بسم الله ما تبارك الرحمن. حمر، كلب جيرمان لونج، عنده 3 شهور. زي ما انتم شايفين، واحدة واحدة هوريكم حمر ده قنبلة، وهندربه مع بعضينا عشان هنتعود مع الكلب ده اللي احنا ندربه. نو، جدع. عاوز اربط له لا، يعني ايه لا؟ تقول له نو بقى او بتقول له جدع. كل ده عندك بتربطه. بص قمر، كم، يلا قمر، جدع، قمر، كم، نو، جدع، يلا قمر، تعالى هنا، هنا. بص بقى بقول له تعالى هنا، اهو جه، يلا اقعد، جدع. في المكان اللي انا عاوزه اقعد الكلب فيه. الكلب بيتربط بالمكان اللي هو عاوزه. بص، بدأ ان هو خلاص دماغه انه يربط بالقعدة، دماغه انه يسلم. فده حتة من ضمن الحاجات اللي الكلب كويس ان هو يعملها. ذكائه بنشغله له، بنحاول ان احنا نخلي الكلب يتدرج. الكلب بيحب اللعب، الكلب بيبقى مستريح ذهنيا وجسديا. قوم يلا، يلا فوق، همر، فوق، نو، فوق، فوق، جدع، تحت، انزل، جدع، جدع، انزل. احنا بنجيب له بلدي
بالطريقة الشعبية اقعد قوم، ونجيب له سد وداون وسليب، كل ده بالأجنبي كل ده بالعربي، للي انت حابه بقى تعلمه دون بالنطق او بالنبرة بتاعت صوتك اللي انت تقدر تخلي كلبك بيها كويس. مش شرط انك تخلي الكلب بتاعك مش شرط انك تخلي الكلب بتاعك يبقى متعود على سد وداون يبقى انجليزي اجنبي بس، لا، انا عاوز اعوده اجنبي، عاوز اعوده عربي، عاوز اعوده ان الكلب يقدر معايا ان هو يحس باللي هو حاسه في راحته، عاوزه اخليه في اريحيه، مش الكلب يحس ان هو مش مستريح. انا عاوزه في اريحيه زي ما انتم شايفين كده، الكلب مستريح، بيسمع كلام. تعالى لو بص بقى، الكلب لو بيجري منك، كان اول بيجري، كان اول الكلب بيشاور حد، هنا الكلب لو بيشاور حد وبده يجري كده، تعالى نتشه صغيره كده، تعالى هنا، هنا اقعد، نو، اقعد، سد، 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 جود بوي. اه شايف كده، ممكن تطبطب عليه، تجيب له حبايه دراي تديها له، بتربط له دي مع دي. هو التدريب بياخد وقت، بس بتقدر ان انت تخلي الكلب بتاعك يبقى حاسس براحه. مش عايزين الكلب يحس بان هو يعني ايه كاره تدريبه معاك. ده اول حصه تاهيل للكلب، ازاي تاهل كلبك، ازاي الكلب بتاعك يبقى متاهل في كل حاجه. نو، ست، تشيك، جود بوي. احنا عاوزين نعوده على اللي هو يحبنا، يحب اللي بيدربه، يحب اللي بيلعبه. احنا عاوزين نربط له ان دي لعبة، في نفس الوقت بنديله تدريب. هامر كلب جيرمان زي ما انتوا شايفين، شولاين زي ما انتوا شايفين، نو، جود بوي، تشيك، جود بوي هامر. فانا عاوز اربط له كل حاجته باللي هو بيحبه، وبرضه عاوز اربط له ان الكلب بيستفاد بكل حاجة انا بعملها له. ده اول حصة لتدريبنا مع كلبنا، وتابعونا ان شاء الله، وتابعونا في مزيد. نو اشتغل على الكلب ده تدريبات، تأهيلات، شراسة وحراسة مع بعضينا، وهنقدر نخلي الكلب ده زي ما كله بيتكلم بوم، بس بوم بأسلوب كويس احترافي. هنقدر نخلي الكلب يبقى كويس معانا، ونعلمه الأدب، نعلمه نمشيه شوية، هنمشيه بالليش. احنا هنا بنطبق عليه الحاجات اللي احنا عاوزين نطبقها. يعني سامحوني، انا ممكن اكون بردد، لا انا مش بردد، انا بعرف الناس وغاوية كلب، بس ما تقدرش انها تروح توديه لمدرسة تدريبات او مدرسة تأهيلات، لان انا هعلمك ازاي تأهل كلبك في بيتك باسلوب كويس، باسلوب احترافي. انت ذات نفسك هتحس بفرق. كلب اهو زي ما انت شايف، كلب منتبه لايدي، بص لايدي، شايف، جود بوي، بص بيعض ليه، شم ريحة الدراي في ايدي. انا عاوز الكلب يبقى كويس، انا عاوز الكلب يبقى يعني فاهم. كلب زي ده 3 شهور ونص كويس اللي انا بطبعه ده، تدريبات خفيفة شوية، نخش في ال6 شهور هنديله تدريب الكامل بقى، وان انت خلاص بقيت راجل، نقدر نشغلك، نقدر نخليك تشتغل، نقدر نخليك تعمل، تسوي، تاخد تدريبات الكاملة، شراسة وحراسة. عشان كده انت هتتعلموا على وشوية، هخلولكوا يتعود، او خليها فيديوهات تانية، هنعملها سلسلة فيديوهات مع بعضينا. الكلب ده انتوا اللي هتحكموا عليه، وانتوا اللي هتقولوا في الكومنتات بتاعكم ان الكلب ده يستاهل بجد ولا ميستاهلش التعب اللي هنتعبه له. بس ان شاء الله انا شايف ان الكلب دون هيبقى بوم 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 جدع. انا عاوز الكلب يبقى منتبه، مش كل حاجة عنده لعب، شوية يلعب في جسمه ويخرج في جسمه، شوية بده يلعب، شوية ينام. فالكلب كده مش هيبقى مستريح. كلب أنا عاوزه يبقى في حالة راحة، وإحنا هنعمله كده فرجة إن الكلب ده أهو زي ما انتوا شايفين كده، أهو من الكلاب اللي بسم الله ما شاء الله، يعني في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.